سلام سلام حبيباتي، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. انا بيا الحمد لله، ان شاء الله حتى نتوما تكونوا لاباس، ما خصكم والو، فرحانين ومتهنيين وكلش. حبيباتي ما تنساوش تصلوا على الرسول، ديروا j'aime، اشتركوا في القناه، بارطاجيو la chaîne مع العباد اللي تعرفوها، خليوا لي رايكم في les commentaires. نحبكم ونموت عليكم زينوناتي، ومرحبا بكم عندي في الانستا. حبيباتي اذا يعني سمعتوا كالصوت هكا تخرخيش ولا حاجه، راهو يزونتي قاعد يلعب، باش تكونوا عبالكم. بالمناسبة هنا البنات حنشارك معكم يومي من هنا. من العشاء كنت درنا قرصة ولا بغرير ولا غرايف، كل واحد كيف يسميها. درتها بطريقة سهلة سهلة، اسهل منها ما كانش، وتطلع ليه ليه وتيجيكم كما كنتم تشوفوا فيها مثقبة وكل تهبل، كما نقولوا احنا مشهدة. بالمناسبة شوفوا لي هذا ال commentaire اللي هنا، دوك نفتحوا فيه موضوع. قالت لي، ماشي قالت لكم، قالت لي ايه يا جيعانه كي سمعتي في ال prix تاع الحليب باش نشوفوك بقداه تشري فيه، بلي كي تشري فيه ب100,000، الناس كل تشري فيه بال prix كيما هكا. هيا نقول لك يا المهبوله، يا المكلوبه، يا المندوبه، يا المسوده، يا اللي ما على باليش تقول محرشينك عليا، كل مرة تخرجي لي من جهة نحيك من تيجي من نحيك من تيجي من. شوفي حبيبتي، كي بفمك قلتيها يا الكافيه، بفمك قلتي باللي الناس الكل تشري في الحليب بنفس ال prix. سما مادام عبالك باللي هذا هو نفس ال prix تاع الحليب، علاه حتى راح نجي انا نعاد زعما ال prix نفيس ب prix تاع حليب؟ يعني في بالك هذا اقصى ما على باليش افكارك وتخمامك اني نيجي نفيس ب prix تاع حليب. كان عيني نفوخ ولا نزوخ نعت حوايج واحد اخرين في حياتي، كاين حاجات واحد اخرين نقدر نزوخ بهم، ماشي نعت في ال prix تاع الحليب يا الكافيه. parce que هذاك ال prix تاع الحليب اللي راكي تهضري عليه انت، انا ما كانش هدفي اني نعت ال prix، انا قاعدة نعت لهم في النوعية تاع الحليب، و même temps قاعدة نعت لهم بلي شرينا له كمية للعيد باش يكون يقفلوا les pharmacies ولا حاجة نلقاو له منها. انا نعطي فكرة للبنات اللي راهم هنا واللي يعود عندها bébé ولا بيبيه كيما ولدي، يشوفوا الحليب اللي راني نشرب. وكاين بزاف بنات في الانستا يجيو يقولوا لي ايا الحليب اللي كي تشربي فيه لولدك حنا ثاني نشرينا منه وانا نجربوا فيه وهك وهك، فيشوفوه. انا نعتو البنات اللي يحتاجوا انهم يشوفوا هذا الحليب لبيبياتهم، ماشي الوحدة كيفك غبية ما عندها ما يندار، قاعدة تدور الدور، كي تعود 12 تاع الليل والله الوحدة تعود فارغة شغل تيجي تقعد تتمهبل عليا في les commentaires. اول حاجة نقول لك ما كانش واحد جيعان كيفك، والجيعان اهضري واش تحبي، parce que شغل انا عايشه في عز انتي تحلمي به وما توصليش. انا العز عشتو في دارنا وزيد جيت عشت هنا في دار راجلي والحمد لله يا ربي، بنت الخير وقعدت في الخير. mais انتي هي الكافيه ما كانش جيعان قدك، parce que راهو الفقير ماشي الفقير ماديا، الفقير في مخك في قلبو كيما انتي، parce que انتي ماشي غير فقيرة، انتي في مخك كي اغبى الاغبياء، هذا اقصى تخمامك. وبالنسبة للهضره اللي كنتي تهضري فيها والتطياح واللفظ السيء اللي كنتي تهضري فيه، واش حنقول لك، نعمه التربية وصاي، يعني كارثة. ما فهمتش، ما نقولكش والديك ما رباوكش، parce que des fois الوالدين يديروا اللي عليهم، mais اللي يعود فايح فايح كيما نتيا بعدا. جربت سعادتك بجميع الطرق، اما اللي رخيص رخيص، رخصتك باي طريقه، اما النافع ربي والو، كرامة zéro، ما عندكش كل. وش نقول لك؟ نقول لك ما زيديش تجيني، نلقاك تجيني، نقول لك خطيني، تقولي لي متتبعه وفيه، نقول لك ما على باليش وشي، تخرجي لي بحكاية واحدة اخرى. اختي اللي كان عندك مرض اسمه آية، نقول لك ان شاء الله ربي يشفيك، وان شاء الله تلقاي حاجة واحدة اخرى تعمري بها وقتك، مثلا تروحي تقراي الا كان تقراي، تروحي ديري حاجة لعمرك، في بلاصة ما راكي حاطتني في راسك، روحي تهلاي في بشرتك، تهلاي في جسمك، تهلاي في شعرك، تهلاي في حياتك، هزي مصحف قراي، روحي صلي، روحي ديري عفسه، اختك مني انا، parce que انا حياتي اني عايشتها طول وعرض، عليكي جاية تعيشي معايا في حياتي، انا كنشارك معاك تفرجي، اهضري كلمة حلوة، ما تقوليش اقفلي فمك وقودي لهيك، ماشي تيجي انا عندي هنا تقعدي تلوحي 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 تلوحي. وانا عاودتها كلمة اللي قالوا لي ما تقوليهاش. شوفوا البنات عندنا حنا راهي كلمة عادية خلاص نقولوها، واحد سماك نقولوا له روح عليا نقولوها له. كارثة كارثة كارثة. est-ce que تعرفيني؟ شوفي لكان تعرفيني معرفة شخصية من قبل، كون جيتي تعرفيني معرفة شخصية من قبل impossible تقولي عليا جيعانه، parce que تعرفيني كيف كنت عايشه، سما ما تقدريش تقولي على الكلمة هذه. لكن تعرفيني حاليا يعني راكي غير من هنا والله من هيك راني نقدر نوصلك وين ما كنتي ونربح لك العيب كيما كنتي. سما كوني منا من هيك راهو ما يهمنيش واش تكوني انتي ولا بنت شكون انتي ولا منين انتي، parce que راكي كي تخربي فيا راني نخرب فيك. انا راني انسانه الناس ملاح نقتل وما نقيس حتى واحد وخاطيني هكا حشيشه طالبه معيشة لاتيا في روحي في حياتي في صوالحي، هذا مكان. mais انا باش تيجي تلوحي الهضرة وتهضري هضره عيانه كما كنتي تهضري انتي اللي ماشي متربيه، راني نجبدك وين ما كنتي وراني نهار نجبدك ونعرفك انتي شكون، راني نواجهك في خليقتك. est-ce que كنتي مع عباد بلا عباد كوني واش تحبي، راني ما نخاف من حتى حاجة بتكوني عن بالك. حاجة واحدة اخرى قلتي لي ما تخافيش حنا ديك نطلعوا لك ال compte. زيدي حطي المشاكل برك ديك نطلعوا لك ال compte. انا نستنى فيك انتي طلعي لي ال compte تاعي، يا ربي يهديك برك، parce que انا عندي 10 وحايد متربيين محترمين يقادروني ولا 1000 كيما انتي رخاص. والحمد لله يا ربي المتتبعين تاعي من نهار بديت القناة ناس نعمه، الناس ناس متربيه، حتى كيجوا يهضروا معايا في الانستا نعمه الناس، حتى اللفظ تاعهم مليح، ماشي كيف كنتي انتي. ما فهمتكش واش من كوري خرجتي منه ما حنانه. قودي عليا وما تزيديش تجي عندي ماذا بيك وما تتفرجينيش. انا انسان نكره وما نشتيش ما نتفرجش فيه، مش محتسمع عليك تتفرجيني وتعلقي بالسلبيه. يعني هذا واش نقدر نستخسر عليك اكثر من هكا مانيش حنزيد نهضر. وكده من مرة سكت، شفت les commentaires تاعك وسكت وقلت خليها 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 دوك تفهم روحها وتروح. mais انتي رخيصة، ولا حبيتي تفهمي روحك ولا حبيتي تحشمي وقاعدة غير تزيدي. انا نحيك كنتي تزيدي نفاصلك ال commentaire نقولك ستي كومونتي نحيك منا، تقولي لي لا ما تفاصيهمش خليهم باش يشوفوا الناس المشاكل ما هي يطلعوا لك ال compte. روحي روحي روحي، تخمامك على قدك بعد، سبحان الله تخمامك على قيسك، رخيصة في مخك وفيك انتي كلك على بعضك، سبحان الله. يعني شحال نقول لك، اخلاقك zéro، اخلاقك باشعين كيما تخمامك بعد. شحال نقول لك، ان شاء الله ربي يشفيك حبيبتي. صح الغيرة حاجة كبيرة ياسر، حاجة واعرة، انسان تعودي تغيري منه، فنقول لك ربي يشفيك. malgré مليح الانسان يعيش حياته وما تكرهيش الناس ما داروا لك حتى حاجة، parce que هكا راكي مريضه لازمك هذا تداوي روحك عليه هذه الحاجة وخلاص. هذا واش نقدر نزيد نقول لكم. ماذا بك ما تزيديش تجي عندي، ما تزيديش تجي عندي، راني نزعط فيك سبحان الله، راني قاعدة نزعط فيك، ما تزيديش تجيني، ما تيجينيش، راكي متعقده مني وتحوسي زعما راجلك وما راجلك وتجبدي لي في راجلي. يا حسرة يا راجلي، رجل على باباك. إيه كان باباك جا راجل من رجاله كان ربك تربيه صحيحه، يا ربك تعرفي تهضري، يا ربك متربيه اللي ما تروحيش للناس تتبلايهم وتطيحي لهم في الهضرة يا الرخيصة. باش نقولها لك يعني كارثة تكوني لاباس عليك قاعدة ما بيك ما عليك، تيجيك وحده مهبوله مطكطكه على روحها تلوح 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 في الهضرة، ومن بعد كتقول لك حياة صحة وما تنسايش ديري لي فيديو حاكمه يد راجلك راني نتفرج فيك parce que قودي قودي خي مهبوله مريض يدي. déjà نص الفيديو فاتني غير نهضر عليك المهبوله، ما تزيديش تجيني. حبيباتي سمحوا لي ديت من وقتكم، عن بالي ازعجتكم، سامحوني، ما تستاهلوش تسمعوا الهضرة هذه، ما تستاهلوش يعني نقلقوا رواحنا بانسانه مهبوله كيما هذه. mais bon لا غالب تجاوزت حدودها بزاف، فوتت لها بزاف، mais ما حبش تحشم. اضطريت اني نفتح مجال اني نهضر على شوية من الهبال تاعها برك، هذا غير شوية يعني ما كثرتش. هنا حبيباتي كنت قلت لكم من ورا ما درت هذيك القرصه هي تعشيناها، غسلت الماعن ومن بعد كنت طلعت وغسلت الحوايج. الغدوه من داك كنت كي هبطت جوزتي كانت دارت تشيشه وجاتني حارة بزاف ما قدرتش ناكلها. ايا قال لي سلفي ايا نشري لك، زعما قلت له لا، mais قال لي دوك نشري لك. راح شرى لي هذيك مطلوعه كانت بنينه تهبل صراحة. تغديت بيها، شربت قهوتي، وبعديك كنت درت العشاء قليت فريت وقليت les escalopes برك، اللي دار ساندويتش واللي كلا هكا، كل واحد كيفاه. كملت طلعت الفوق. هنا كنت نخمم نوجد فاليزتي، ما قلت لكم عندي عرس صاحبتي ورايحه، ما عنديش بزاف ورايحه لدارنا. ايوا قلت نبدا نوجدها باش نتهنى منها، نحي حوايج تاع العراس. انا عاودت صورت لكم تصديرتي باش اللي ما شافتهاش تشوفها، واللي كاين بزاف بنات قالوا لي ايه عاودي ديري لنا فيديو على التصديره وما جاتنيش الفرصة، ايا درته لكم دركا. نعت لكم حوايجي بكل الحاجات اللي ناوية نديهم كامل، اقفاطني، les robes، قناضري، كل حاجة نعتها لكم. تحبوا تسقسوا على اي حاجة قولوا لي. هنا تاني ديت هادو صبابطي، وعندي هذوك deux pochettes تاني ديتهم. وصبابطي هادوك قولوا لي، انا قلت ما نديهمش كامل parce que بزاف، فانتوما عطيوني رايكم دوك على حسب واش شتو حوايجي اللي راح نديهم تاع العراس. عطيوني حاجات يخرجوا لي عليهم كامل، مثلا زوج ولا ثلاثة، باش ما نديش الشي هذاك الكل، نتقل غير روحي بالحوايج. وهنا تاني كنت جبت هادو قناضري اللي كنت اسمها نلبس في الدار ولا النهار تاع الشورى، اسمها نلبس حاجات، فديت قناضر. اللي هيك في قسنطينه قالت لي ماما باللي البرد يقتل والنو برد برد، ماشي كيما عندنا هنا في بسكره الجو مليح. فعلى ديك ديت حوايج كل القطيفه الخشان، ديت قناضري. كاين قناضر، قندوره اللي شريتها جديدة للعيد، عندي هذه ال rose، هذه ال bleu، عندي تاني هذيك قطيفة الهوا تاني تهبل في لبستها، فهادو كل ديتهم معايا. وتاني كديت هذه ال claquettes تاعي، ما لبستهاش ولا مرة ملي جبتها معايا، ما لبستهاش، قاعدة محطوطة هكاكا، قلت لازمني نلبسها. ديت تاني هذا نموت عليه parce que في الرجل يجي باهي وال talon تاعو مريح، نقدر ندور به نمشي به ما يوجعنيش وما يقلقنيش. هنا تاني كنت حطيت هذا السخاب تاعي، ريحه العنبر كانت تضرب تصرع في الصالو، وعبايتي هذه. فالبنات ما تنساوش تقولوا لي. وزيد تاني ناوية نبارطاجي معكم فاليزا اللي راح نديها صغيرة، اللي نزيد نحط فيها cosmétique، maquillage، الحوايج الاخرين. فانتوما قولوا لي est-ce que تحبوا نزيد نبارطاجيها معكم، نعت لكم واش ندي بيجامات و cosmétique، maquillage، les bijoux تاعي ولا لا. كان حبيتوا قولوا لي في les commentaires واعطوني رايكم في الصبابط واش ندي باش ما نديهمش كامل. وهنا ختامها مسك اكيد. حوجت غسلت ببرونتي الزوني بهذا نغسل به هو والشيتا، وبعديك كنت سخنت له الماء، عمرت ترموس ورحت رقدت. وهذه هي زينونتي، مع السلامة، وسامحوني كان ديت لكم من وقتكم على جالتي انسانه تافهة. نحبكم ونموت عليكم.